بزعبا مصحف حدا قبصة كبرات تخاتلتي موزايك بحلي كما يكنيخم إذا بدمت ختسمعو زقنخم تاريخي وطابونا قش قبصات كابو كابت حدا قبصة اتبل مصحف تواصو خينو بدمت ان مقرابو ادمع بزخون اللمن قدي حدا لوطتات بمقبار استدالو مخانو كحبر فوتو ات مصحفنا بنبب تدحر مزرقحو بزحات قدسات انبب تزلا اخولي حانات رئيتوتات حدا خابو اب تحتي قريبو زلعيو رئيتو كاب صحافي هايلو بخري امريكا صحافي هايلو بخري نتاريخ ابونا قش قبصات كابو بصمونا انبيبو ناتو هانات زخون حسابات وسيخيو غنغامو بصحف ليخلي تحستون ايتو صحف قش قبصات كابو باوروبايان اقوصاصرا حمل 27,980 اب صعا زغا خولد خلو غزيو ኤርትራ قدم 10 ዓመታት كم ግዛት ጣልያን ዝተአወጀሉ ወይ ድሕሪ 6 ዓመታት ውግዕ ዓድዋ ዝተኻየደሉ እዩ ነይሩ እዚ ዘመንዚ ብፍላይ ኣብ አዲስ አበባ ብውዕል ምኒልክን ዶክተር ነርዚንን መሰረት ኤርትራ ንመጨረሻ ግዜ ርእሰ ምሕደራ ዝተነፈገትሉ እዋን ነይሩ ቆልዓ ሓደ ከም ዘይተወልደ ከም ዝበሃል ቀሽ ጉብሳን ወለዶም ሓደ ውሉድ በመንባሮም ሓደ ጉብሳ ተባሂሎም ይጽውዑ ነበሩ በአት ዓባቢኦም ካብቶም ፍሉጣት ቀሳውስት ቤት ሰብ ጻዓ ዘጋቡ ምዃኖም ንመንፈሳዊ ትምህርቲ ዝነበሮም ህርፋን ዕዙዝ ነይሩ ወደ 16 ዓመት ምስኮኑ ካብ ስድራ ቤቶም ጾሊኦም ናብ ጎንደር በግዚኡ ዳርጋ መዲና ትምህርቲ ሃይማኖት ማለት ሴንተር ኦፍ ዳይቪኒቲ ስኩል ዝነበሮ ኸዱ አብኡ ትምህርቲ ዲያቆን ተኻታቲሎም ናብታዝ ተወልዱሉ ዓዲ ተመልሱ ገንገም ባሕሪ ኤርትራ ኣብ ኢድ ቱርካውያን ብዝወደቐሉ ሽወደናውያን ዝኾኑ ወንጌላውያን በባቕል ቅድም ኣብኡም ኩሉ ብድሕሩ ኣብ ገለብ ኣትዮም ቃል ኣምላኽ ዘርግሑ ቀጺሎም ናብ ከበሳታት ኤርትራ ብምምራሽ ንመጀመርያ ግዜ ዘስፋሕፍሕሉ ኣብ ጻዓት ዘጋ ነበረ ዳርጋ ኩሎም ሰዓብታ ኣቕሽሽቲ ስለ ዝነበሩ ንግዚኡ ኣብ መንጎ ዝተፈላለዩ ምእመናን ዘይምቅዳው ከም ተላዕለ ይዝከር ይኹን እምበር ንዳሕራዩ ኣብ ዝጠቐስናዮም ሴን ዝተማህሩ ብንቕሓቶምን ብትምህርቶምን ዝኣክል ኣብ መጻኢ ትንሳኤ ኤርትራ ዘበርክትዎ እጃም ንተመራመርቲ ታሪኽ ንግደፎ ቀሺ ጉብሳ ኣብቲ ህንጢን ሩሱንን ህይወቶም ክመራመሩን ክሓቱን ምዝጀመሩ በግዚኡ ብቋንቋ ትግርኛ ዝወሃብ ዝነበረ ትምህርቲ ወንጌል ማረኾም ከነሹ ድማ በግዚኡ ካብ ዘይምፍላጥ ዝኣክል እዚ ስም በኣሉታዩ ዝርአ ነይሩ ትርጉሙ ምስ ትግረ ዝቀራረብ ክኸውን ከሎ ከነሰ ክስታናይ ወይ ብተሃድሶ ክርስቲያናዊ ማለት ክርስቲንድ ዝኾነ ማለት እዩ በዚ ዝኣክል ዝወረዶም ተጻርሮ ኣንባብነት መጽሓፍ ብምንባብ ክድህስሶ እደት ተሓሳስብ ቀሺ ጉብሳን ወይዘሮ ባህጉ ገብረ ተመርዒዮም 9 ቆልዑ ወለዱ ንደራሲ በዲኡ ወይዘሮ ደሃብ ከመባሓጉ ይብጽሕዎ ቀሺ ጉብሳ بمنفساو مقرابن محزنتن زاكل دقوم كاب سجر استولدلو عد حليفهم كساب دوب إرترا كواسبوهم كإلهم ازي ابت بانداز امن حبرت سبنا سورنك المالت راديكال زخونه محبراو لوط خمزختله يأمن كشو قبسا خساب حلفته يوتهم كم زماري سباخي ويجيسا مالت كونسلر كوينوم نعملاخومن هزبومن ناقلقيلهم بززرقو ملكتاون فقر تمرتن زاكل حيال مهورانن لقاونتن كفور يخيلهم حاونا قرماي بخره بصعرون ناي مذكر حيلون حلوف زحالفو خلت ازراربونا صحافون زاكل كم زعمسل مصحف نولد ولدو بموراسون كمسغن يغبا ازي مسيطني مخنياتو بزح زنببكون زرسعكون اف تاريخ كزخاخرن بمخالو از قبل كلخو ابت مصحف زركبو معليا زيبلوم سئلتات كيقصركايو لعلو كله ز مصحف كابتم قدم حج حد مسيناويان صحافو فلي زبلايو مغنياتو دراساي
أكل نايت زعبين لحبرة سب مخانو وشتن وشاتون سلز فلت لعلو خلو جنا زي كتر سمعيت سلز تسرطو نزا أقرى من هابتا من مصحف كبدت هيبو إذا مصحف هايمانوتن محبر أولوتن بزملكت حدا نفسو زخالة مباعتا ومصنعتن مكياد كموكسي كقلقل يخقل مخنياتو بلعل على خاب تاريخ الشقوب سحاليفكا بزح فلتقتن حافشاو تاريخ تموكرو هزبنان سلازة تغالل دراسة نز مصحف كتصحف ولا قنطار صحفت تخون كام متكاس عدي وعلن مخنياتو بسنك ورار نايدرقي نعمتات تأكوبنا يبحقو مزاقبتن صحفاتن ولا حان تخركب ايكالن صحافي نز تاريخ زبغت سالن خصفح عبز كايدو مخته صبوق أسالو تخركب بلب من يلو هايلو بخره أمريكا ريتو كاب حاو ملقيتا زغبركا حاو قرماي بخره سلام اكزابير مساخا يخون نتا أبز حالف السومن نخن بباز هابكا نمتصحاف أمبيبا ودئيا سلت هيابكا يغني اللي نابلكو نتا متصحاف كاب قص حدا جميرة كم ببا متجمركو كساب زود آيك أرتكوان أبت فلما كم حدا تاريخنا يقول كسب سلز مسألتني بزي مصحف فرنقرات جميريا دحرايقن فرزن زبالو كل حسابات زحازت راح زي كونت نعمق زبالت انتانتاتن مصنعتن كقلقلو زخولو فرح حسابات أفدقت خفت مخانا مسرعخو قلقل نطبتات أما هدر مزخاخري كحز جميري فلما انقو حقو سكا نزان اشتو يتمثل أو اشتاقن كينون سنتا رزنت دلوان فرنقرات زحازت مصحف كتصحف مبكعخا علامة ذات صحفتي كموغو سكان قلقل زستنكرون نقرات تذكرتاتن ككافلكان مالتي ازي صحف سدل كازلخو أبويك الشقوبسا دعر عديهم نيرهم هايمانوتنا بوليتيكا خي تغير خلو امنت منفساو امنت كوينون هيوت اب حدا مزور كينو مدرز تأمته تسفى أصنيقوز تأكسن زي تسئن زفاقرن زي تحقاقفن حوي حوتي زبهاهلن نسب كم سب مبر كم غانتان زي ود غانتان زي رخلو استفوترو أبو يمنيرهم بحاكي زقنو أبو بزيك العالم كينو منبرهم نسومن بصوتومن إذا أبلع على زبالكو كم تخقل صوز قباء كخون وسان تراز تتصاوتو أبو سلوز نورو قدوس كن يحضروا لي نتا مصحف كم بباخلخو بزحات حسابات أب حنقو ليك موصو نجمرو حاد خابقو إذا حجي زقات انزلو حيمانتاو مقججالن حاون حاو رقيصو مدايايو بوز قبرو اللو زل اوان أبايك أشقوبسا بهيوتهم تزهلوس انتا يكون مبالو بحسابي جن كأب عوتا سلام كن ركب صلالوتهم ترحكوا ما أخلنا نيري لستنتينه ناتي مستنتان كابتن سخاب زعبا بيك أشقوبسات صحف كايو تاريخ استساورة سلزخونه دسك بلكاي قبا بتوساخي كاب صحف كاس تغنزب كوفولي نگر انتنيرو اتي أبونا أشقوبسا أب غزي قداسي زوزو تروت صلوت هايمانوت بخفيلو خابتنا أورتودوكساوي توادو بتغرستيان صلوت هايمانوت استقدح ويون بوحدو مسؤو تماساسال نزلو مخانو كرداء كيله بزترفه بحق عزيز مسجن سراحيخا سريحكا حجون اندقنا دسي بالكا قدسلو حاوخا ملقيتا كبرات تخطاتلتي بجاكاتهم رئيتاتهم بصحف بغطاز لأكم لي أم محبر من راخبيتات مالت فيسبوك زي رئيتاتهم زسفرون بزحاتهم أبزي دزرقح زلو 10 خفال يوتيوبون بب اوانو تصحفو زنبركم رئيتو يكتاتلو نيره ناي كلكم اسمات بب حدا خزرزرو سلازخبد بحافشان كلكم قدسات وهاب ترئيتو لباوي مسغانا يبصحكم بلكم يغني اللي نمكتتالكم امسجن اغزابيهر مساخم يخون سلام نهاجرنا نهزبنان صحافي قرماي بخره بوستون حداس مصحف أب عدقا قيح تباروت صوانا بركوت تاريخنا مؤكوت مخانو اتمسكر تحستقى مبقولاويت مصحف قيح تباروت بعبد السلام محمد سعدا أنطلطالي الزناتوا نفغرن تلمتن بدهون سدتن تثبيتن كوننتن أعمقا اتقلص لبولد مصحف قيح تباروت
قدم حجي بزقرما مصحفتي زحل كيناتن فداين قبل بنببت زحدره افلمتات هاجرنا 10 الزنبره عبد السلام محمد سعده انه زانتهم بتقولوا بوحلول اجلالصا تقبلوا يبل قيحت باروت بقليلو ونينكم كتحقسوا نسلومي احتم تتوكسوا وي بز ادراشا اما العالم كترخبوا تخلو قيحت باروت بعبد السلام محمد سعده Ah